أيها الإخوة، نحن طلاب ندوة العلماء ننتمي إلى هذه الدوحة العلمية، فلنتعرف على التاريخ الوجيز لهذه الدوحة. فالآن ندعو الأخ مرسلين أحمد إلى المنصة كي يقدم ما بدا له حول هذا الموضوع في كلمات قصيرة، فليتقدم مشكورا. أحمد الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أبناء الندوة ويا أساتذتها الأفاضل والأكارم، بداية أتقدم بجزيل الشكر وعظيم الامتنان إلى ربنا الرحمن، ثم أشكركم شكرا جزيلا على المشاركة والمساهمة معنا في هذه الرحلة الترفيهية والثقافية والعلمية والأدبية، ولإلقاء كلمة لي على هذه الفرصة. أيها الإخوان وأساتذتنا الأفاضل، إن من الواضح لدى كل دارس وطالب وعارف بالتاريخ العام للمدارس الإسلامية والعربية في الهند خاصة وفي أرجاء العالم كله بصفة أعم، إن حركة ندوة العلماء أقيمت كجسر وقنطرة بين القديم الصالح والجديد النافع، وبين العلوم الدينية والعلوم العصرية، وبين الوسطية والاعتدال في الدين والمرونة في فروعه، والالتزام الكامل بأصوله والعصبية الدينية، فرسخت دعائمها كل الترسيخ في أرضنا الهند، وكافحت ونافحت عن الملة الحنيفية سهلة السمحة البيضاء الغراء، وكشفت اللثام عن مؤامرات القوى الغربية، ورفعت الستار عن الوجه الكالح للاستشراق والمستشرقين والمغتربين. فأول مؤتمر على هذا الموضوع انعقد في رحاب ندوة العلماء بحضرة الإمام الندوي رحمه الله تبارك وتعالى في أرضنا الهند أولا، فأسست لهذا الغرض النبيل والهدف المنشود دار العلوم التابعة لندوة العلماء تحت لوائها، فأنجبت دار العلوم أبناء عباقرة وعمالقة وجهابزة في مجال العلم والأدب والتاريخ والثقافة والحضارة والبحث والتحقيق والتفسير والحديث وفي جميع العلوم والفنون، منهم العلامة السيد سليمان الندوي، والعلامة السيد أبو الحسن علي الحسني الندوي، والشيخ الأديب الأريب مسعود عالم الندوي، والشيخ الفيلسوف الكبير عبد الباري الندوي، والشيخ الكاتب القدير محمد ناظم الندوي، والشيخ السيد فقيد الأدب الإسلامي السيد محمد الحسني الندوي، والشيخ السيد الدكتور عبد الله عباس الندوي، والشيخ السيد محمد الرابع الحسني الندوي، والشيخ المفكر الإسلامي العميق الدقيق السيد محمد واضح رشيد الحسني الندوي، ومديرنا حاليا الشيخ الدكتور سعيد الأعظمي الندوي، ورئيسنا العام حاليا الشيخ السيد بلال عبد الحي الحسني الندوي، ورئيس هذه الحفلة الشيخ أبو سحبان روح القدس الندوي، ورئيس هذه الرحلة الشيخ علاء الدين الندوي، حفظهم الله ورعاه ورحمهم الله، كما ذكرت أمامكم أسماء. أيها الإخوان، وها هم الذين ينظر نظيرهم، وها هم الذين قاموا بإنجازات قيمة تاريخية لامعة نيرة، وأدوا دورا مهما بارزا تاريخيا لامعا ليقا لبقا على كافة الأصعدة من الدين والسياسة والأدب والتاريخ والأخلاق، وفي جميع الناحية من حياتنا الإنسانية. أيها الإخوان، وفي الختام أقول بصراحة وبكل شدة وبكل قوة وبكل اعتراف وبكل بلاغة وإيجاز، كما قال الأستاذ قبل هذه في الرحلة السابقة: إنهم ملائكة البيان ورسل الكلام وجهابزة الأقلام وأساطين الأفكار والنظريات الصحيحة السليمة. أيها الإخوان،
أنا أشكركم شكرا جزيلا مرة أخرى على إتاحة هذه الفرصة لإلقاء كلمة حول الموضوع المحدد، يعني التعريف بندوة العلماء، وأكتفي بما قدمت أمامكم. شكرا جزيلا.